ديما كتشوف مثلث صفر وفيه ال EX وما كتعرفش شنو هو معناها وشنو الهدف منها. ال EX هي رمز ديال l'atmosphère. كنعرفوها ب limite inférieure d'explosivité، والحد الادنى للتركيز الغاز ولا الغاز inflammable في ذاك الفضاء، وهذا الفضاء خصو يكون مغلق. هنا غندوي على فضاء مغلق. limite supérieure d'explosivité هي الحد الاقصى للتركيز للغاز القابل للاشتعال في واحد المجال، لمجال مغلق. هنا كنسميو atmosphère explosive. كتلقى ديك ال EX، من كتلقى EX هنا، كتلقى هنا EX هي atmosphère explosive، يعني كاينين غازات اللي كاينين في هذا l'espace confiné ولا espace clos، كاين les gaz inflammables، جو انفجاري ولا فضاء انفجاري. بمعنى لو وصل لي هذاك الغاز اللي حنا خايفين يت explosa، يوقع يدير لنا انفجار، لو وصل لي limite inférieure d'explosion هي 4.5 اللي هو ال H2S، ممكن يوقع لي explosion. الى 5 نوضحوا الصوره. هنا l'air الهواء ياك، اللي هو هنا 100% غادي كيقل، ولكن هنا اللي غادي كيقل راه هو مقصود l'air. اش les composants ديالو؟ شنو هو اللي كنخافوا منه؟ هما les autres gaz وال dioxygène. Les autres gaz وال dioxygène. ال dioxygène ما خصوش طالع بزاف، ما خصوش يكون هابط بزاف. كان طالع بزاف كيلعب، حيت هو كيلعب دور ال comburant، المؤكسد ولا المهيج. كان طالع بزاف ممكن يوقع لنا explosion. كنخمو في ال dioxygène في هذا المنحنى، كنخمو في ال dioxygène وفي les autres gaz، يعني les gaz inflammables و les gaz toxiques. Dioxygène هنا موجود، les autres gaz قليله. هنا بدا الغاز بدا كيخرج، يعني كيت concentra، كيبدا كيتركز في ذاك الفضاء، كيولي يعني كيتزاد. هنا وصل ليا واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، وصل ليا 4.5. هذه هي 4.5. هنا هذا هو limite inférieure d'explosion. هاد zone 1 ولا zone area 1، ال area 1 ولا zone 1 هي zone ما فيها حتى مشكل، ما غاديش يوقع لينا شي مشكل explosif، يعني مشكل انفجاري، ما يوقعش لنا انفجار، mais ممكن يوقع لنا intoxication، asphyxie ممكن. حنا كندويو هنا غير على الانفجار. هنا ما كتوصل 4.5، هنا كيولي التجانس، يعني كيولي ال dioxygène ممكن يتجانس مع ال H2S، يعني ال comburant هو ال dioxygène زائد ال combustible، المواد القابلة للاشتعال اللي هي الغاز ال H2S. كنتسناو غير source d'énergie. Source d'énergie هو مصدر الطاقه، étincelle، شراره، شي لعيبه، plus ال confinement. تخيل هادشي في فضاء مغلق، confinement، espace clos، espace clos، plus هذاك الغاز كيدير les réactions chimiques، حيت يتفاعل، حيت غاز دغيا غادي غيتفاعل، دغيا غيدير ال réaction ديالو، غيبقى واحد الطاقة غتفرغ، غتلقى ال confinement، انفجار، explosion. واضحه؟ كل مادة عندها limite inférieure d'explosivité و limite supérieure explosivité على حسب الغاز. كما كل مادة والسميه ديالها عندها VME ديالها، valeur moyenne d'exposition و valeur limite d'exposition. ال H2S ماشي بحال ال CO. Zone 2 ولا area 2، هنا حتى من 4.5 حتى ل 45.5 هي limite supérieure d'explosion ولا limite supérieure d'explosivité. هنا هذا الهامش اللي ممكن يوقع لنا انفجار من 4.5 حتى ل 45. هنا ممكن يكون داك الخليط متجانس واجد للانفجار، من غادي يتجمعوا لنا l'hexagone d'explosivité. واضحه؟ ممكن نفوتو كندخلوا ال zone 3. هنا ما يبقاش عندنا مشكل ديال الانفجار. علاش ما يبقاش عندنا مشكل ديال الانفجار؟ لان ال dioxygène قل، ال comburant قل، وال combustible، المواد القابلة للاشتعال هي غاز كثيره، وما يكونش كما لا الكلمة اللي قلت قبيله، خليط متجانس. متفقين؟ Alors هنا غيولي الغاز اكثر من ال dioxygène. هنا اش يوقع لينا؟ Intoxication، تسمم. هنا ممكن يوقع لينا تسمم. وحنا في القاعدة ما كنفوتوا، ما خصناش نوصلوا limite inférieure d'explosion، ما نوصلوش ليها، الحد الادنى للانفجار ما خصناش نوصلوا ليها. ديما خصنا نكونوا تحت الادنى للانفجار.